نعود إلى العراق وجلسة البرلمان اليوم التي استمرت 25 دقيقة. مع تزايد معاناة المواطنين جراء تصاعد الأسعار وتزايد متطلبات الحياة. $1,000,000 كلفة التي صرف خلال الدورة البرلمانية السابقة على الكلف التجميلية. فقد استلم كل نائب 10 ملايين دينار كراتب شهري. يحتفظ أعضاء البرلمان العراقي بأعلى راتب في العالم. رواتب حمايات والشخصيات أكثر من $25,000. تتردد على مسامعه أصوات الانفجارات. يوم دامي يوضح جليا بشاعة الإرهاب، وأسفر عن مقتل 60 شخصا وإصابة 200 آخرين بجروح. لك قوم لك، شنو هذا النوم؟ شو ما تشبع نوم انت؟ نار كلها نايم؟ قوم لك. كلا كلا للسراق، كلا كلا للسراق.